البنت رمت ثمرة مانجا من القطر في الصحراء، ولما الدنيا مطرت بالليل طلعت زرعة صغيرة من المانجا دي، بس نشفت من حرارة الشمس والهواء. شافها حمار وحشي وهي ناشفة، راح ساقيها مية من بوقه، وبعدها بقية الحيوانات التانية هي كمان تسقي زرعة المانجا، ولحد ما بقت شجرة مانجا كبيرة ومليانة ثمر، وكانت الحيوانات دايما تقعد في ظلها. لكن في يوم جه راجل قطع الشجرة وأخدها، فكل الحيوانات زعلت، وفجأة طلعت زرعة مانجا جديدة من جذع الشجرة اللي قطعت. وأول ما الحمار الوحشي شافها بدأ عيط عشان انت ما دوستش لايك.